إني الممضي أسفله أحمد العبيدي. أوصي بعد وفاتي. واحد. شنو هي ذي علاش؟ الوصية. يا رسول الله، هذه ما عجبتنيش. أوصي بعد وفاتي. وصية. خويا أوصي بعد وفاتي. واحد. عائلتي. واحد. أدفن. وين تدفن؟ عليه هذا السؤال. باهي أوصي بعد مماتي، بعد ما نموت دارنا بالله يحترموهم وما تقلقوهمش وما توجعوهمش وخليوهم هكاك، فهمتني، ما تدوروش بهم، جينا ما تستغلوهمش ميديا وكذا. وين تدفن؟ ندفن في سيدي عبيد في بوسالم. اي مع فاميلتي وعرشي الكل، معناها بالرغم بابا وجدي في الزلاز، انا بابا وجدي، اما نحب نمشي غادي. ثلاثة. كل ممتلكاتي. كان ربي يرزقني بوليداتي نتاع وليداتي. أربعة. أعمالي وموسيقتي أغانية. أعمالي وموسيقتي وأغانية شبيهم؟ تخليهم، تخبيهم. هاكم في اليوتيوب. C'est bon c'est bon عزرائيل، نمشي على روحي. شبيك انت؟ اي والله نذكرك بهم. اول مرة تسال السؤال هذا قبلته بضحكه، ما هو سؤال قوي تحكي فيه، راك تحكي في حكاية كبيرة برشا.